انا اوديك للدكتور فيطلع رصاصة منك. عجب لعبت بالسلاح بعد ما داير بالك. وطقت علي هو قوي صار عندي. اوديك للدكتور. Stop. الدكتور هو. السلام عليكم. عليكم السلام. السلام عليكم دكتور. يا هلا بكم، يا هلا بكم. هذا الزلمة يلعب بالمدرسة وطقت علي والرصاصه داخله بيدي. استريح ابني، خلنا افحص عليك. استريح استريح. حجي حجي، ذب السترة مالتك. مجدي على الشباب، مجدي على الشباب. قلبك دقاته زينة، بس خلنا اشوف جرحك. حجي، جرحك ملتهب ويراد لك عملية فورا. بس يا دكتور، بس نعطيك فلوس. هاي شلون صار عندك الحادث؟ يلعب بالمدرسة وطقت علي. هذا يراد تنقلونه لبغداد. انا عمليته ما اقدر اسويها هنا. ما تقدر. ما اقدر والله. شلون هسه؟ لان العلاجات هنا ما عندي متوفرة، واحنا مستوصف صغير، يعني انت تدري بيه بنص الطريق. انطيته فلوس، انطيته فلوس. هي مو مسالة فلوس، جاي اقول لك جرحك ملتهب، هذا يراد له عملية كبرى، اخصائي. وانا اخصائي هنا ما عندنا. بس هي لي فوق دكتور. ادري ادري، هنا الجرح ماله ملتهب. فانا راح اعطيك مسكنات. مسكن فترة ما كم يوم. استريح شيخ، استريح.